ندخلها وين؟ نحن لسه على وجه الأرض في الدنيا، هي نفس الجنة بس مختلفة شوية. كيف؟ طيب لما نريد زول نريده ريدة شديدة كده، ريدة بتكسر ضلعك بالحب، ولاحظ معي كلمة بتريد الزول ده، بتريده عبارة عن حياة تانية بالنسبة لك غير حياتك الروتينية اللي انت بتعيشها يوميا. حاجة كده أو منطقة من الحنين بتلجأ لها في نهاية كل يوم، تكون حياة تانية غير اللي انت عايش فيها. طيب لما نحن نريد زول ونرسم معه أحلام حلوة وبسيطة جدا في نفس الوقت لكن في معانيها عميقة، نبدأها أول بالإعجاب وثاني بالحب، وبعدها نحلم ونعشم بالزواج، ونحلم في بيت يلمنا الاثنين من اللف في شوارع البعد. وبعد ما نلم من البيت نشيل ملامح بعض ونخدها في طفل والله طفلة صغيرة منك انت ومنها هي في تريدك، والبنت تكون باسمك، شهاداتها كلها تكون باسمك انت، وتكون عبارة عن لحظة انتصار للحب اللي كان منك. طيب هذا اللي ريناه ده يكون فرحان شديد جدا جدا بالاحلام دي، ويوعدك ويديك احساس انه نفسه وروحه في الحلم ده يبقى حقيقة مهما كان الثمن. انت تغرق اكتر واكتر، وكل يوم بيجيك حلم جديد. حنسمي ولدنا فلان، لا نسميه فلان، وتتشاكلوا كأنهم قدامكم وبعينوا ليكم ومنتظرين بس الشكل ينتهي ويعرفوا اسمائهم، واخيرا تصلوا لاتفاق. خلاص انا حاسمي الاولاد وانت سمي البنات، وتضحكي انت ضحكة بتاعت استهبال حلوة منك. انت اصلا ما مهتم بموضوع الاسماء ده، بس عايز تغيظها وتسمع صوتها وهي متغاظة وهي تعترض وتقول لك ابيت مش اولادي ان شاء الله اسميهم حلة، وتضحكوا. نهاية الضحكة الحلوة دي تقول لها بحبك، ثم انه حلم وتخطيط للمستقبل لسه ما جاء، بس الفرحة اللي بتجيك في اللحظة دي وفي الحاضر زي حقة المستقبل واكبر واحن. لما تكونوا ماشيين في الشارع سوا وتشوفوا لكم بيت حلو شديد، وهي تنط فجأة تقول لك انا عايزة زي البيت ده نسكن فيه، وانت تقول لها هوي اوضة واحدة وبس في بيت ابوي، عاجبك ولا ما عاجبك؟ وهي تزعل وتنطل، وانت اصلا تكون بتهزر ونفسك من جوا تعمل لها قصر لو بتقدروا في ايدك، بس برضه بتحب تكاويها وتجي تراضيها وتقول لها تسكني في عيون حبيبك انت، تبتسم لك ابتسامة دافية تقتل حيلك وتشيل كلماتك وتوديك عالم تاني، وتقول لك تسلم انت لحبيبتك وتسلم لي عيونك انا، وتمشوا مبسوطين كأنكم اخدتوا البيت ده. لما تكونوا بنيتوا اي حلم واي حاجة متعلقة به وخلاص منتظرين اللحظة دي تجي ويبقى الحلم واقع مرتبط بكم. لما تمر عليكم لحظات موجعة لكن في نفس الوقت لحظات بتقربكم اكتر من بعض، زي لما واحد فيكم يمرض ويبقى هو في عز الوجع وما طايق ولا زول حتى بس نفسه في زوله يكون جنبه. لما تابع انت تمشي الدكتور ولا تاخد العلاج ويجيك زولك الطيب الحب ده يقول لك عشان خاطري انا اخد، عشان خاطري يا اخي، بتحس انك عايز تبكي بس من الكلمة دي، وبتجيك عاصفة من الحنية بتخليك ما واعي بروحك اصلا، بس بتعرف حاجة واحدة في اللحظة دي، انا بحب الزول ده بحبه شديد. كلمة عشان خاطري دي تكسر اي حاجة تانية، حاجات كلها بتقتل حيلنا بالحنين، بتودينا لعالم تاني، لجنة زي ما